جماعة تخليني بس بطريقكم سألوا امكم لو اختكم، قولهم تخليني. يعني ايش قد تافهين وفاشلين ومنحطين حشا الزينين. من قبر وبصف قرد مبلل ومنتول. زين قبر. لا والطبع الاسخف الصاير بيهم، اي كلمة تطلع اللي تلوق له واللي ما تلوق له يستخدمها. فكافي فشل، ارتقوا، ستروا لسانكم، لعبتوا نفسنا، ستروا لسانكم او حذفوا البرامج. ترى احب اقول لكم شغلة يا جماعة، الكلمة الطيبة حسنة. ترى هاي الكلمة طالعة وهاي الكلمة طالعة، بس فرق ما بين انك تقول كلمة تكسب العالم بيها، وفرق ما بين انك تقول كلمة لو تاكل block لو تاكل رزالة تسوى عمرك. واي احد راح يستخدم هاي الكلمة مال تخليني، واحدة من الاثنين.